الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. رمضان فرصة للتغيير، فمن كان عنده ذنوب، وكلنا ذلك الرجل قبل رمضان، فليتب منها إلى الله سبحانه وتعالى. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. ويقول سبحانه وتعالى: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. تخيل أنك إذا تبت إلى الله سبحانه وتعالى أحبك الله عز وجل. ولذلك ينبغي علينا جميعا أيها المسلمون أن نستثمر رمضان في التغيير إلى الأفضل وإلى الأحسن. فمن كان واقعا في معصية من المعاصي، في غيبة أو في نميمة أو في سب أو في قذف أو في شرب للدخان أو في غير ذلك، فليتب إلى الله عز وجل وليغير إلى أفضل حال وأحسن حال. فرمضان فرصة للتغيير، ومن لم يتب في رمضان فمتى يتب ويرجع إلى الله سبحانه جل في علاه.